اهم الكرومة اللي انت محتاجها علشان تصنع فيديو بشكل احترافي، وكمان اهم المؤثرات والاصوات اللي انت محتاجها علشان تعمل فيديو يكون احترافي، ايا كان انت شغال مونتاج بالموبايل ولا بالكمبيوتر. المؤثرات والكرومة دهيت انت محتاجها علشان يكون الفيديو طالع بشكل كويس. مونتاج وشكل الفيديو مهم جدا علشان المشاهد لما يشاهد الفيديو بتاعك يحس ان الفيديو ده احترافي، ويبدأ ان هو يشاهد مدة طويلة من الفيديو، وبالتالي ده ما يسمى بالاحتفاظ بالجمهور او الاودينس ريتنشن. وطبعا اليوتيوب بيبدأ يقترح فيديوهاتك بناء على الاودينس ريتنشن. ممكن يكون المعلومة اللي انت هتقدمها في الفيديو معلومة عادية جدا او حاجة عادية جدا، سواء كان محتوى اكلات، محتوى العاب، محتوى شروحات، هاند ميد، ايا كان المحتوى، ولكن انت عامل مونتاج وحركات واشياء وانيميشن وبتظهر حاجات وبتخفي حاجات في المونتاج، فده بيخلي المشاهد يهتم ويكمل الفيديو. حاولت ان انا اجمع لك اهم الكرومة اللي انت تحتاجها للمحتوى اللي انت بتقدمه، ايا كان المحتوى اللي انت بتقدمه ايه. شاهد الفيديو ده وفي خلال مشاهدتك للفيديو هتعرف الحاجات ديت او الكرومة دي هتنزلها منين، وكمان هتضيفها على المونتاج بتاعك بالموبايل ازاي، وهتخليها بالشكل الاحترافي او ان انت هتضيفها او تعملها بالكمبيوتر. مش هقول لك نزلها من روابط وهحطها لك في رابط واحط لك في الوصف واحط لك على موقع ليا او بلوجر او اي شيء زي كده وتدخل تتعب وتنزل والكلام ده كله وتلاقي الرابط مش شغال. انا جايبها لك بطريقه مباشره جدا وسهله ليك، بس شاهد الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير وسعاده دايما. اهلا بكل متابعين قناه العلم والتكنولوجيا على اليوتيوب. دي قناه مهتميه بعالم واسرار اليوتيوب والربح من الانترنت وشروحات برامج ومونتاج. طبعا انت مش شرط تختار كل الكرومه دي تضيفها معاك في فيديو واحد، اكيد على حسب الفيديو اللي انت بتقدمه، على حسب المحتوى بتاعك، على حسب المؤثرات اللي انت محتاجها. اول كرومه معانا هي كرومه تسجيل الكاميرا، زي ما انت شايف كده بتظهر معاك بالشكل ده بتستخدمها مع الانترو بتاعك. لما تيجي تبدا الفيديو بتبدا ان انت تظهرها بهذا الشكل. تاني كرومه معانا هي كرومه الاشتراك وتفعيل الجرس وعمل لايك، زي ما انت شايف كده. دي كمان كرومة اشتراك تقدر تستخدمها على حسب مزاجك، تختار دي او دي كرومة برضو بتاعت اشتراك وعمل لايك. والصراحة الكرومة دي انا كنت ببحث عنها، شفتها في فيديوهات وكنت ببحث عنها فجبتها لكم برضو كهدية ليكم. دي برضو كرومة لوسائل التواصل، للسوشيال ميديا بتاعتك، تبدأ كده تظهرها مع الفيديو، يعني للفيسبوك، لليوتيوب، لانستجرام، لتويتر، ايا كان عندك ايه على السوشيال ميديا. وحاول تكون متواجد اصلا في كل السوشيال ميديا وتستخدمها وتظهرها كمؤثر يكون شكله كويس، في نفس الوقت بتعرف الناس السوشيال ميديا بتاعتك كلها. كرومه لعداد المشاهدات، اللي هو ايه، العداد كده بيزداد زي ما انتم شايفين كده، يعني للناس بتوع الشروحات او اي حد محتاج العداد ده بحيث ان يظهر جنب منه وانت بتشرح للناس بطريقه بتقول زياده المشاهدات والحاجات دي. تمام. الناس اللي بيقدموا محتوى اكلات واشياء زي كده عامل لكم برضو او مجمع لكم اشياء كويسه، كملوا معايا الفيديو. كرومه العد التنازلي، عداد كده بيظهر وبيجي لك عد تنازلي تحتاجه برضو على حسب الفيديو اللي انت بتعمله. كرومه لوسائل التواصل او السوشيال ميديا، دي مختلفه عن التانية برضو، يعني شوفها ممكن تكون بالنسبه لك افضل من التانية، تقدر تستخدمها كمؤثر مع فيديوهاتك. كرومه للقلوب المتوهجه، القلوب المتوهجه، تمام، ماي هارتس، فديت برضو تقدر تستخدمها ان انت بتدي قلبك كده للايه وحب لمتابعينك واشياء زي كده، وللجماعه الحبيبه كمان يعني. تمام. كرومه اللي هي بتاعت رايت اند رونج او كوريكت اند رونج، اللي هو صح وخطا، تقدر تستخدمها برضو مع فيديوهاتك. يعني ممكن مثلا وانت بتشرحي كده اكله بتقول نحط كذا وكذا وكميات كذا، لكن ده خطا، الصح كذا. او انت بتعمل شرح مثلا لليوتيوب او اي شيء او لعبه او اي شيء، تستخدمها على حسب مزاجك. كرومه الساعه تقدر تستخدمها كده مع فيديوهاتك كده بشكل كويس على حسب برضو مزاجك. كرومه للجماعه بقى اللي مهتمين بالاكلات والاشياء دي كلها، اكيد انتوا شايفينها دلوقتي، دي اسمها ايه بقى؟ اكتبوا لي في التعليقات. تمام، على حسب الدوله اللي انت منها. كرومه شريط عداد كده بيظهر بالشكل ده كده، او يعني حاجه كده زي عداد او تحميل زي ما انتم شايفين كده. كرومه ستاره كده بتفتح زي ما انتم شايفين كده، تقدر تستخدمها برضو مع الانترو، مع يعني مع الفيديو بتاعك على حسب برضو مزاجك. دي كمان كرومه ستاره تقدر تستخدمها برضو مع الفيديو بتاعك في الاول الفيديو في اي مكان، يعني جبت لك اكتر من شكل. كرومه شلال ميه زي ما انتم شايفين كده، يعني بصراحه اتغرقت والجو برد، خلينا كفايه كده. المهم ده مؤثر او دي كرومه تقدر تستخدمها مع الفيديو بتاعك زي ما انت شايف كده. كرومه سحب وغيوم كده وحركات كده واشياء، يعني بتعمل شكل كده مع الفيديو زي ما انت شايف كده جنب مني او فوق مني. المهم انت شايفني دلوقتي كل كده ايه، تحس ان انا طاير في السماء. كرومه بابلز كده زي ما انت شايف انت الفقاعات والحاجات اللي بتظهر دي فوق مني وجنب مني، برضه تقدر تستخدمها. المطر اللي بينزل عليها ده، دي كرومه تقدر تستخدمها برضو، ودي كويسه جدا بتعمل لك برضو مؤثرات
او شكل كويس مع الفيديو على حسب الفيديو بتاعك. للقنوات اللي هي بتاعت الاكلات والطبخ والاشياء دي كلها، الكروما دي برضو كويسه، اللي هي ايه يعني كانك بتطبخ كده ونار تحت الحاجه دهيت، الحله دهيت او الحاجه دهيت، ودخان طالع وحركات، فدي برضو كويسه جدا ليكم. كروما ستاره برضو كده بتفتح شكلها حلو مع اضاءه وحركات، يعني مختلفه شويه عن الستاره اللي احنا عرضناها قبل شويه، كان في مسرح كده او اشياء حركات واشياء والناس بتشجعك. ها شايف انت حركات جامده. يعني لازم ان احنا نمزج ونخلي المشاهد يكون مبسوط ومنشكح علشان ان هو يعني يشترك في القناه ويكمل الفيديو للنهايه. بس يا رب يعمل كده برضه. دي كروما كده اللي هي زي ويتنج او انتظار كده، تقدر تستخدمها على الفيديو بتاعك، بتدل ان انت يعني في تحميل او في انتظار لشيء. ده كمان كروما ليه شلال ميه كده بينزل عليك زي ما انت شايف كده. اتغرقنا تاني مره، بس يلا مش مشكله بقى عشان خاطركم. للجماعه برضه بتوع الشروحات بتوع الكلام ده كله، بيكونوا عايزين مثلا بيشرحوا طريقه لزياده المشاهدات، زياده المشتركين، الكلام ده كله، تقدر انت تظهر معاك كده اللي هو الجراف اللي هو بتاع الزياده ده، اللي هو الانكريسنج ده، زي ما انت شايف كده برضه. ده بيكون عامل مؤثر او شكل كويس للفيديو بتاعك. بس يا رب تكون بتشرح فعلا طريقه تكون فعلا لزياده المشاهدات والمشتركين، وليست حاجه مضلله علشان انت تجيب مشاهدات ومشتركين وغيرك ما يجيبش مشاهدات ومشتركين. كروما قطار كده بيتحرك سريع زي ما انت شايف كده، تستخدمه برضه على حسب محتواك. كلنا بنبحث عن دولارات وعاملين قنوات علشان ربنا يكرمنا بالحلال ويجينا دولارات. كروما الدولارات دي بقى كده وبتنزل عليك زي ما انت شايف كده، يعني ربنا يكرمكم يا رب ويرزقكم، تقدر تستخدمها مع المنتج بتاعك. لقنوات الطبخ والحلويات والاشياء دي كلها، الكروما دي برضو كويسه، تقدروا تستخدموها مع المنتج بتاعكم بصراحه كمؤثر كده شكله حلو. وشوفوا خضروات وحاجات وفواكه واشياء زي كده، يعني حاجات زي الفل. اعتقد الكروما دي انتوا شايفينها جنب مني دلوقتي يعني مفهومه، لمبات كده وحركات كانك قاعد في استوديو، قاعد في استوديو في قناه تلفزيونيه وحركات كده، يعني كمؤثر يعمل لك شكل كويس برضو على حسب محتواك. للجماعه بتوع الطبخ برضو ديت برضو حاجه كده حركات كده حلوه برضو للمونتاج. مهتم انا بقناه الطبخ عشان عندنا قنوات كتيره الصراحه بتاعه الطبخ واكلات وحلويات واشياء من ديت. دي كرومه تانية برضو زي ما انت شايف كده، اللي هو يعني عامل اشتراك وتفعيل جرس ولايك واشياء من دي، بتبدا تظهرها مع الفيديو بتاعك من وقت لاخر كده، كل دقيقتين، كل دقيقه ونص كده او شيء زي كده على حسب مده الفيديو، بحيث ان تذكر الناس بانهم يشتركوا في القناه. بس ما تضيفهاش في اول الفيديو مباشره، يعني بعد ما تقول الانترو كده، بعد شويه بعد ما تقول حاجه تقول معلومه تبدا تظهرها جنب منك. دي كرومه برضو للجماعه بتوع الطبخ والاشياء دي كلها. ناس كتيره كانوا بيسالوني بيقولوا لي عايزين مثلا حاجه زي فيها نار، اشياء زي كده اذا كانك بتطبخ واشياء زي كده، فدي برضو تقدروا تستخدموها. كروما دولارات كده بتنزل عليك اكتر من شكل تستخدم اللي انت عايزه. دي كروما ايموجي زي ما انتم شايفين كده، تقدروا تستخدموها يعني تعمل حركات كده واشياء كويسه مع الفيديو. وطبعا اي كروما باللي انا عرضتها ديت واللي انا لسه بعرضها دلوقتي، ان انت تقدر ان انت تستخدم الاصوات بتاعتها، او ان انت تقدر ان انت يعني في المونتاج تبدا ان انت تعمل كتم للصوت بتاعها زي ما انت عايز، تمام كده، وتقدر تعليه وتخفضه او تقلله. شايفين اللي معدي عليها دلوقتي ده برضه تقدر تعمله كده مع المونتاج بتاعك على حسب طبيعه الفيديو بتاعك. الكروما دي برضه مهمه جدا للجماعه بتوع الاكلات، قنوات الطبخ مهمه جدا جدا، فيها اكتر من حاجه. يعني الكروما دي الصراحه انا شايف انها مهمه جدا، فيها زي بوتاجاز كده، فرن طبخ، اشياء كتيره، يعني اشياء للطبخ، فديت كويسه جدا تقدروا تستخدموها بقى. ودي برضه بعض المؤثرات كده تقدروا تستخدموها برضه مع المونتاج بتاعكم زي ما انتم شايفين كده، يعني برضه بتعمل شكل كويس. كروما الانفجار يعني تقدروا تستخدموها برضو، في ناس كتير كانوا سألوني عنها قبل كده، فتقدروا تستخدموها مع المنتج بتاعكم. دي برضو كروما للقنوات اللي هي بتاعه الطبخ والاشياء دي كلها. من اهم برضو الاشياء اللي بتضيف لك مؤثرات كويسه مع الفيديو، بتعمل جو كده مع الفيديو ايا كان طبيعه المحتوى اللي انت بتقدمه، تمام، هي الحاجات اللي هي الصوتيات او المؤثرات الصوتيه. يعني بتظهر كده وانت بتتكلم مثلا، بتضحك، بتقول حاجه، على حسب بقى طبيعه المحتوى اللي انت بتقدمه، فبتستخدم الصوتيات دي مع المونتاج بتاعك. فبسيب لك برضو اكتر من شكل او اكتر من مقطع للصوتيات. طيب تمام كده زي الفل كده، احنا شفنا الاشكال تمام اللي هي الكروما والصوتيات والمؤثرات وكل الحاجات دي كلها. عايزين نعرف بقى ان احنا ازاي نضيفها على المونتاج اللي احنا بنعمله، ايا كان احنا بنستخدم موبايل او بنستخدم كمبيوتر. خلينا اقول لك بقى هتنزل الكروما والمؤثرات الصوتيه وكل الاشياء دي كلها منين بشكل مجاني. هتنزلها من خلال قناتنا على التليجرام، يعني دي اسهل حاجه بالنسبه لك. حتى لو انت ما عندكش اكونت على التليجرام، ادخل نزل التطبيق من المتجر وابدا سجل فيه عادي خالص، وابدا ان انت ادخل على الرابط اللي انا هسيبه لك في التعليق المثبت وهسيبه لك في وصف القناه. احسن من ان انا احط لك الحاجات دي كلها على موقع او على بلوجر بتاعنا،
تمام كده، وتبدا تدخل وتنزل ومتعب بالنسبه لك. فاسهل حاجه ان انت هتدخل تنزل اي كرومه من دي من خلال قناتنا على التليجرام. زي ما انت شايف كده لما تخش على قناتنا على التليجرام بتلاقي الكرومه كلها قدامك موجوده. قلب هتلاقي الكرومه اللي انا اتكلمتك عنها النهارده في الفيديو، هتلاقي في كرومه كمان قديمه قبل كده كويسه جدا موجوده. لو انت طلعت لفوق قلب هتلاقي كل شيء. وتابعنا على التليجرام لان احنا بنرفع الفيديوهات هنا احيانا كتير قبل ما برفع الفيديو على اليوتيوب. تمام كده. هتضغط على النقاط كده على اي كرومه من ديت، تضغط على النقاط اللي جنبها وتقول له تنزيل او حفظ في المعرض. هتبدا تنزل الكرومه وتستخدمها مع المونتاج، مفيش اي مشكله، مفيش اسهل من كده. احسن من ان انا احط لك الرابط في موقع واشياء زي كده وتبدا تنزل وتتعب يعني. فسهلت عليك الامر، مع ان انا كان احسن لي انا علشان استفيد زيارات للموقع بتاعي ان انا احط لك الحاجات دي هناك، لكن انا حطيتها لك هنا على التليجرام. وكمان ممكن احطها هناك في رابط منفصل لو انت حابب تدخل، مش حابب براحتك، بس انت عندك الرابط ده تقدر تدخل وتنزلها من خلال قناتنا على التليجرام. ازاي ان احنا بقى نعمل الكلام ده؟ يعني ازاي ان احنا عندنا مثلا فيديو بنمنتجه، هنبدا ناخد الكرومه ديت ونبدا نحطها عليه. هتكون ظاهره طبعا زي ما انتم شايفين كده مثلا جنب مني دلوقتي، يعني ايه بالخلفيه الخضراء كده زي ما انتم شايفين. فهبدا ان انا اخدها مع الفيديو بتاعي وابدا ان انا ازيل الخلفيه ديت عشان اسيب بس الحاجه اللي جواها. يعني هعمل ريموف للباك جراوند، الجرين باك جراوند، ايا كان بالموبايل او بالكمبيوتر. خليني اعرفك الاول سريعا، طبعا انا مش هشرح الموضوع بتوسع لان ده شغل مونتاج بقى. نبدا عندنا قائمه على القناه اسمها شروحات برامج ومونتاج، هتلاقي فيها اكتر من شرح للموبايل والكمبيوتر، ولكن بوري لك بس او بوضح لك كمثال. خليكم معانا كده. لو انا عندي مثلا دلوقتي شغال على الكمبيوتر مثلا ببرنامج زي ادوبي بريمير، وعندي فيديو مثلا اهوت وسحبته وحطيته هنا على التايم لاين، تمام كده اهوت، وحطيته كده بالشكل ده. الفيديو لما شغاله بيكون بالشكل ده كده. انا اكتم الصوت. لما انا اشغل الفيديو يكون بالشكل ده كده، تمام. ابدا ان انا عايز اخد مثلا كرومه بتاعه اشتراك مثلا نفترض، يعني ابدا ان انا اخدها كده اسحبها واحطها عليه من فوق اهوت، تمام كده. احطها عليه من فوق بس ما احطهاش عليه انها تاخد جزء يعني من الصوت بتاع الايه، بتاع التايم لاين. الناس اللي شغالين مونتاج فاهمين الكلام ده. احطه كده فوق كده بهذا الشكل، تمام كده. وابدا ان انا اضغط عليها مثلا كده دبل كليك، وابدا ان انا اكبرها شويه واسحبها احطها في المكان اللي انا عايزه. مثلا عايز احطها هنا كده، تمام. مش شرط احطها من الاول، احطها في اي مكان، في اي مكان على التايم لاين. طيب وبعد كده بعمل ايه؟ لو انا شغال على بريمير، اي برنامج بقى تاني بالمثل، شغال على كامتازيا، شغال على اي برنامج، ابدا ان انا اجي هنا لو على بريمير يعني باجي بكتب هنا الترا بالشكل ده، وابدا ان انا اخد بقى الترا دي اكبر هنا شويه كده عشان تظهر معايا، وابدا ان انا اخد الترا دي كده الترا كي واحطه هنا على هنا بالشكل ده كده، تمام. وابدا ان انا اضغط هنا على السهمين دول واجيب افكت كنترولز، وابدا ان انا ارجع اضغط هنا تاني، تمام. يظهر لي هنا ايه بقى؟ يظهر لي هنا، انزل تحت يظهر لي هنا اللي هي الايه، كي كالر. اخد القلم ده كده وبعد كده اجي هنا واضغط هنا على ايه، على الكرومه ديت، ابدا اشغل تظهر لي بالشكل ده. طبعا لو انا عايز اكبرها ابدا ان انا احددها كده وابدا ان انا اكبرها بالشكل ده كده، تمام اهوت. اكبر الفيديو بتاعي عشان تشوفوه قدامكم يجي بالشكل ده كده، تمام. طبعا ده يعني كنت بجرب في فيديو يعني، تمام كده زي ما انتم شايفين كده يا جماعه اهوت. يبدا يظهر معايا بالشكل اللي انتم شفتوه ده. يبقى كده ايه؟ يبقى كده عملت ريموف للباك جراوند. ده لو شغال بالكمبيوتر على حسب برضو البرنامج اللي انت شغال بيه، بس انا وضحت لك كمثال. خليني اوضح لك كده بالموبايل. مثلا لو انت شغال ببرنامج في ان، عندنا على فكره شرح كامل على القناه لبرنامج ادوبي بريمير، شرح كامل، وعندنا برضو شرح الفي ان والكين ماستر واكثر من برنامج مونتاج. خليني كده افتح لك برنامج في ان واسحب فيديو واحط عليه الكرومه. لو انا مثلا فتحت برنامج في ان وانا شايف الصراحه ان هو كويس جدا بدون علامه مائيه، تقدر تعمل مونتاج ومجاني كويس جدا جدا. وانصح ان انت لا تقم بتنزيل اي برنامج من خارج المتجر، اللي هو يقول لك بدون علامه مائيه ما اعرفش ايه، بيكون البرامج ديت سبب في اختراق جهازك. فنزل البرامج فقط من المتجر، من البلاي ستور او الاب ستور، على حسب انت شغال اندرويد ولا ايفون، تمام كده. طيب لو انا فتحت برنامج اللي هو في ان، هبدا ان انا اضغط هنا على علامه الزائد ديت وابدا ان انا اجيب فيديو واحطه على البرنامج. بعد كده اضغط على اللي هو نيو بروجكت، تمام، اللي هو مشروع جديد، وابدا ان انا اختار فيديو من عندي. خليني اجيب اي فيديو. بعد ما اخترت فيديو ابدا ان انا الاقي سهم تحت ازرق كده اضغط عليه، ابدا اسحب الفيديو ده ادخله على البرنامج. خدت فيديو اهوت، ده فيديو مثلا، تمام كده. يعني لو انا شغلت كده بالشكل ده زي ما انتم شايفين اهوت، تمام كده. باجي هنا على علامه الزائد دهيت، هكون موضح برده سهم كده عليها، تمام. وابدا ان انا اضغط عليها بحيث ان انا اجيب الكرومه بقى، الكرومه اللي هي اي كرومه انت عايزها من دي بكون انا حاططها على مجهزها على الموبايل. اضغط هنا على علامه الزائد دي كده واقول له هنا فيديو او صوره، فيديو او فوتو، اضغط عليها وابدا اشوف الكرومه اللي انا هاخدها، تمام كده من عندي.
مثلا دي الكرومه بتاعت الاشتراك، ابدا اضغط عليها بالشكل ده كده، جات لي الكرومه فوق الفيديو زي ما انتم شايفين كده. طيب انا عايز دلوقتي ان انا يعني اعمل ازاله للخلفيه بتاعتها بحيث انها تظهر تكون بدون ايه، يعني بالشكل ده كده، شكل الصراحه يعني عشوائي قوي او شكل مش كويس. هتلاقي عندك تحت هنا لما حددتها كده من فوق، هتلاقي تحت هنا في حاجه اسمها كرومه، ابدا اضغط عليها كده، شوف عامل لي ازاله على طول. وبيقول لك هنا كمان عايز ايه، عايز يعني الانتنستي بتاعتها قد ايه. فانت تقدر تلعب من هنا في الاسهم دي كده، او تسيبها زي ما هي وخلاص، هو اتعرف عليها وظبطها. اضغط صح، ابدا ان انا بقى اشغل هنا، اضغط هنا على السهم ده كده او على علامه التشغيل، يبدا يظهر معايا بالشكل اللي انتم شايفينه ده، بدون باك جراوند، بدون خلفيه خضراء ورايا، تمام كده. واقدر طبعا ان انا احطها في اي مكان، وانا انصحك ان انت ما تحطهاش في اول الفيديو، باش الفيديو لسه بادئ وانت لسه ما قلتش حاجه اصلا، تقول اشتركوا في القناه وما تنسوش اللايك، وحطوا الحفله على السطح، وحطوا الحفله على مش عارف ايه، يعني خليك ان انت شغال بروفيشنال كده. اشتغل شويه بعد الانترو، بعد ما تقولها تقول ايه، بعد دقيقه بعد دقيقتين ابدا ان انت قول للناس، او حتى ما تقولش خالص، وانا انصح بده، هو ان انت ايه، ان كلمه اشتراك ولايك والكلام ده كله تبدا تظهر جنب منك زي ما انت شغال، زي ما انت شايف كده قدامك. دي حاجه احترافيه، يعني كل دقيقتين ثلاثه ابدا ضيفها بحيث تظهر بالشكل ده. خلاص اوكي، تقدر طبعا تضيفها في اي مكان، في اي مكان على الفيديو. ديت كانت حاجه سريعه كده ان انت ازاي تعملها، وازاي ان انت تزيل الخلفيه سواء كان بالكمبيوتر او كان بالموبايل. انت ممكن ان انت تشوف الموضوع صعب، انك تشوف اي قناه تانية او اي فيديو ناس بتقعد تعمل اشكال كده وتظهر جنب منها حاجات وكوميديا، وتظهر جنب منها كلمه اشتراك وما اعرفش ايه ومؤثرات وصوتيات وحركات، تفكر الموضوع كبير، لكن الموضوع صغير جدا. هو شويه بس كرومه وشويه مؤثرات بتستخدمهم لو انت فاهم المونتاج، بتحطهم على المونتاج بتاعك. تقدر تنزل كل الكلام ده من خلال الرابط اللي انا هسيبه لك بتاع التليجرام، اللي انا هسيبه لك في الوصف وفي التعليق المثبت. ويا ريت ان انت ما تقوليليش او واحد يقول لي ان انا ما عنديش تليجرام. نزل التليجرام من على المتجر بتاع البرامج بتاع موبايلك، وكمان ان شاء الله برفعهم برضو على الموقع الرسمي بتاعنا، لكن التليجرام اسهل لك. انا بالنسبه لي لو عايز زيارات اقول لك ادخل على الموقع، لكن انا بسيب لك ده وده، ولكن اسهل لك انت ان انت تدخل على التليجرام. لو انت عايز تتعلم مونتاج وتتعلم الاشياء دي كلها، عندنا قائمه على القناه اسمها شروحات برامج ومونتاج، فيها شروحات للموبايل والكمبيوتر. قبل ما ننهي الفيديو بقى، عايز اطلب منك طلب عشان اعرف انت وصلت للنهايه ولا لا، لان انا عارف العدد بسيط جدا اللي بيوصل لنهايه الفيديو دي، احنا عارفينها ومتاكدين منها. فقول لي كده نوع البرنامج المونتاج اللي انت بتستخدمه ايه، وقول لي افضل كرومه انت شايف انها تكون كويسه ليك، وشايف انها احسن كرومه من وجهه نظرك انت تستخدمها مع المونتاج بتاعك من الحاجات اللي احنا عرضناها دي كلها. اكتب لي تعليق علشان اشوف انت من الابطال الاوفياء لقناه العلم والتكنولوجيا اللي كملوا الفيديو معايا للنهايه ولا لا. تحياتي ليكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.